مين راح يوصل اسرع؟ فريق الشباب اخضر، فريق البنات زهري. اكيد الشباب راح يفوزوا. يلا شباب، الكل يكتب بالتعليقات. شباب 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 راح يفوزوا. لا لا لا، البنات.